بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. اليوم سوف أكمل الحلقة الرابعة من قصة ترحالي ومسيري مع الرحال الأمريكي العالمي بول سالوبك. روى لي بول هذه القصة، يقول: في إحدى السنوات الماضية كلفتني مجلة الناشونال جيوغرافيك الأمريكية بعمل تحقيق ومقال صحفي للمجلة عن قبائل مابوتي، وهذه القبائل هي قبائل أقزام تعيش في قلب غابات إيتوري المطيرة في جمهورية الكونغو الديمقراطية اللي كانت تسمى سابقا زائير، وهذه الدولة تقع في غرب إفريقيا. والعاصمة القبائل هذولي قبائل مابوتي الأقزام قبائل بدائية، وحياتهم كلها تعتمد على ثمار الغابات وأوراق الأشجار وصيد الحيوانات والطيور. فيقول بول سالوبك: بدأت، يقول ذاك الوقت ما في انترنت زي الآن البحث عن المعلومة سهل، بضغطة زر طباعة رأس الموضوع ولا السؤال بتجيك القائمة في الانترنت وتجد الإجابة بسهولة. قبل سنوات كان صعب. فيقول: كنت اتجهت لمكتبة الكونغرس الأمريكي للبحث في المكتبة عن من كتب عن قبائل مابوتي الأقزام في الكونغو. فيقول: بديت أجمع المعلومات. القبائل هذه يقول قبائل بدائية، الرجل منهم يقول كلهم قصار القامة أقزام، يمكن يقول رأسه يصل إلى حد الحزام للشخص البالغ. يقول أعمارهم لا تتجاوز 45 عام، فأعمارهم قصيرة، والسبب عدم تعرضهم للشمس، لأن الغابات هذه غابات كثيفة ومتشابكة ودائما هم تحت الأشجار، فلا تتعرض أجسامهم للشمس. أيضا التزاوج يكون داخل القبيلة الوحدة، وهذا يضعف الأبناء والأحفاد. ونتذكر قول الرسول صلى الله عليه وسلم: غربوا. فالزواج داخل العائلة الواحدة وداخل القبيلة الواحدة لأجيال يضعف الأبناء والأحفاد، فهذا أثر على أفراد القبيلة. يقول قبائل بدائية تعيش على الغابات، على صيد الحيوانات، على صيد الطيور بالوسائل البدائية، السهام، الرماح، يسممون رؤوسها. يقول كل المعلومات هذه بالنسبة لي، يقول باول، سهلة، لكن المعلومة اللي أثرت بي وأهمتني جدا أن القبائل هذولا طول يومهم يركضون ما يمشون، وإذا وجدوا حيوان يركضون وراه ويحدوه في داخل، ويركضون وراه ويطعنوه بالرماح اللي معهم، يضربوه بالسهام هذه ويركضون وراه مسافات طويلة حتى ينهار الحيوان ويمسكوه ويذبحوه. يقول المعلومات هذه اضطريت أني أبدأ أسوي برنامج لياقة عالي لي. فيقول صرت أطلع من البيت في أمريكا وأركض في الشوارع أميال عديدة حتى اكتسبت قوة بدنية ولياقة عالية. يقول بعدها رحت واشتريت لي حقيبة ظهر وضعت فيها أشغالي اللي راح أحتاجها، مثل دفتر، مثل قلم، الكاميرات اللي معي، كمبيوتر صغير، الحاجات اللي أحتاجها في الرحلة، ملابس قليلة. يقول وبديت أركض وأنا لابس الجعبة هذه لكيلوات عديدة إلين اكتسبت القوة واللياقة وصرت جاهز للسفر. أبلغت إدارة المجلة وقلت أنا جاهز. فالمجلة أرسلت خطاب لسفارة الكونغو في أمريكا وأبلغتهم عن موضوعي وعن رحلتي ورحب. جاتني الفيزا، سافرت ونزلت في مطار الكونغو اللي هي زائير سابقا بالعاصمة كينشاسا. يقول لما نزلت كان في استقبالي مندوب وزارة الخارجية للكونغو. يقول تقدم لي رجل لطيف جدا وأنيق وسلم علي وعرفني عن نفسه. يقول كان وراه رجل نحيل كهل، والعرب يقولون أي رجل تعدى 40 فهو كهل. يقول رجل كهل شايب تقدم علي كذا باستحياء ومد علي أصابع ضعيفة ويد ضعيفة وسلم علي
وفوجئت أن مندوب وزارة الخارجية يعرف الشخص هذا اللي يقول لي هذا الرقيب جيم بيير من القوات الخاصة لجيش الكونغو، وهذا يا سيد بول رايح سوف يكون الرقيب المرافق معك اللي مكلف بإرشادك وحمايتك. يقول أنا وقع الخبر علي محمد وقع الصاعقة، هذا مكلف بحمايتي، هذا مكلف بمرافقتي، هذا المسكين هذا يلا يمشي، هذا بضيعه وسط الغابات، القبيلة كلها تركض. يقول التفت أخذته على جنب مندوب وزارة الخارجية وقلت أنت ما تشوف الرجل هذا مسكين يلا يمشي، هذا وين بيرافقني وسط الغابة يا أخي؟ قبائل المابوتي هذول الناس تركض، أنا بضيعه وسط الغابات، أنا ماني فاضي قاعد أدور عليه. قال صدقني يا سيد بول والله أنا مثلك يعني مندهش، وحنا كتبنا للجيش وأرسلنا يقول هذا أفضل رجال الجيش. المهم يقول ودوني الفندق، يقول ما قدرت أنام، الصباح الباكر دقيت هاتفت بالهاتف على مندوب الخارجية قلت تعالي أبغاك. يقول يوم جاني قلت خذني لقيادة الجيش. يقول كنت متضايق ومستاء، رحنا لقايد الجيش هناك، يقول دخلنا على ضابط رتبة، يقول فقلت له أنا القبائل هذول يركضون وأنا أبغى لي رجل نشيط ورجل شباب في العشرينات. قال صدقني يا سيد بول إحنا أعطيناك أفضل رجالنا في الجيش، هذا أفضل رجالكم هذا؟ قال نعم. قلت يا أخي هذا يلا يمشي. قال لا تستعجل في الحكم يا سيد بول. يقول أخذت وأعطيت معاه ما في فايدة. يقول في الأخير سحب ورقة قال لي معاك تلفون الأقمار الصناعية؟ قلت نعم. يقول أخذ ورقة وكتب لي رقم الجوال أو رقم ما أدري ذاك الوقت ما في جوالات، تلفونه الخاص ورقم المنزل وأعطاني إياه وقال لي شوف جرب الرجل لمدة 3 أيام، إذا ما صلح معك هاتفني، هذا رقمي الخاص وأنا سوف أرسل لك رجل آخر، لكن لا تستعجل بالحكم. يقول يا محمد أنا ما عودتني الدنيا أستعجل الحكم على الناس، لكن الرجل مبادئه ما هي بطيبة، شكله مريض كذا هزيل. الخلاصة يقول رجعوني للفندق، أخذت اليومين ارتحت وبديت أجمع في الكونغو معلومات أيضا عن القبيلة. يقول بعد يومين جاءت سرية يقول يجيوب ومسلحة وعسكر رشاشات ودنيا، أخذوني ورافقوني للقبيلة، أخذنا نمشي يمكن يومين وسط هالطرق وسط الغابات، ومعانا جيم بيير الرقيب هذا يقول لا التفت له ولا كلمة. يقول وصلنا عند القبائل، يقول القبيلة هذه قابلنا شيخها، والقبيلة البدائية هذه يقول ناس لطفاء جدا ومسالمين وطيبين. يقول قابلوني بحفاوة. يقول نزلت أنا والرقيب جيم بيير عندهم ورجعت السرية تبع الجيش، وبقيت أنا وجيم بيير عند القبيلة نرافقهم. يقول لي يا محمد كانت مجلة النشر الجغرافيك مسوية دراسة أنه أبجلس مع القبيلة أسكن معهم وأرافقهم لمدة 8 أسابيع، شهرين. يقول تعرف وش اللي حصل معي بعد 6 أسابيع؟ قلت لا ما أعرف وش حصل معك. قال أنا خلاص انهرت وشعرت أني بموت. فيقول سحبت تلفون الثريا واتصلت على إدارة المجلة في أمريكا وقلت الآن ارسلوا لي طائرة تشيلني من الكونغو، أنا سوف أموت. قلت الرقيب مات ولا وش حصل فيه؟ قال الرقيب هذا استصح وطلع مصيبة المصايب، يقول إذا جرت القبيلة هو أول واحد، صيخ وطيب ومستصح. قلت وانت؟ قال أنا وجسمي كله متورم ولا عاد أقدر أوقف وانهرت ورايح أموت. قلت وش اللي حصل؟ قال أنا مثلك قمت أفكر ما هي الأخطاء اللي ارتكبتها. قال أول شيء الرقيب هذا إذا وصلنا بالليل الغابة حر شديد ورطوبة وجو ساخن، يقول فينزع يا محمد ملابسه كامل في الليل ويجيب مويه ويتروش، يغسل جسمه ويغسل ملابسه، فيقول ما ينام إلا جسمه نظيف، ويقوم الصبح ملابسه نظيفة، فيلبس ملابسه الداخلية والخارجية على نظافة وجسمه نظيف. أنا لا، يقول كنت أعتقد أن النظافة هذه أمر رفاهية ما هو ضروري، فيقول تشم ريحتي معفنة وملابسي كلها بكتيريا ووساخة والملح بين فيها وملابس الداخلية قذرة،
فيقول البكتيريا نهشت في ملابسي ونهشت في جسمي. هذا رقم واحد. يقول رقم اثنين، كانت القبيلة هذه إذا وجدت حيوان يقول تركض وراه وإحنا نركض معه. فيقول إذا صادوا الحيوان يبدأوا في ذبحه وصلخه. يقول أنا أجي أنزل الجعبة عن ظهري وأطلع الكاميرا وأقوم أصورهم وأقوم أكتب وألخص جميع ما حصل، فما أرتاح. يقول الرقيب هذا فورا ما يضيع ثانية الراحة، وقفت القبيلة على طول، دور له جذع شجرة وجلس وتك بظهره ومدد رجليه وريح فيرتاح جسمه. أنا ما أرتاح. يقول ثلاثة، إذا جاء وقت الأكل الرقيب هذا يقول الجو حار ورطوبة وأنا تعبان نركض نهارنا كله وراهم، يقول مالي نفس آكل. الرقيب هذا يقول عليه شهية للأكل عجيبة، يقول يمسح صحنه وإذا خلص التفت علي قال بول أنت ما تبغى تاكل أكلك؟ قلنا قال هات صحنك. قالوا ياخذ صحني يا محمد وياكل أكلي معه. فهذا يخلي جسمه يعوض الطاقة، ياكل يعوض الطاقة. أنا ما آكل. يقول أيضا كنا وحنا نركض وراء القبيلة، يقول من مرات وسط الأشجار وكذا يضربني غصن مع وجهي، يقول أقول كذا ولا والله خدش سطحي، يقول يضربني مع جنوبي مع ذرعاني مع فخوذي، يقول كلها ما لقي لها بال، وأقول هذه خدوش سطحية للجلد ما تأثر. يقول بعد 6 أسابيع وجهي تورم ويديني متورمة وجنوبي ورجليني، تصدق يقول ما أقدر ألمس يدي، آلام شديدة. يقول الرقيب هذا مع كيس فيه بودرة معقم وهو يركض، إذا ضربه عود دخل يده في المعقم هذا البودرة ودهن وهو يركض، دهن جرحه دهن جنبه وهو يركض. يقول جسمه نظيف ولا فيه التهابات وصحته طيبة، وأنا انهرت. طيب قال بعد 6 أسابيع ما عاد حتى غلقت 8 أسابيع اللي مقرتها المجلة، لكن موضوعي كان اكتمل بالصور وأخذت فكرة عن حياتهم وسويت ريبورت مقال صحفي عنهم جيد. يقول جت الطائرة وشالتني ونومت في المستشفى في أمريكا، أنا ناسي الآن كم الفترة اللي نوم فيها. يقول معي إنهاك شديد والتهابات جسمي كله، يقول الدكاترة يعالجون في التهابات جسمي متورم. فهنا لازم نفهم كلنا أكبر درس نفهمه عبرة من القصة إن أساتذة ومدربين التعايش مع البيئة هم سكان البيئة أنفسهم. شوف الناس هذه إذا جيت للصحراء وقت الصيف تشوف البدوي متلثم عشان الرطوبة ما تطلع، تشوف البدوي وسط الصحراء ما يأكلون ما يقعد يلحس ثلج. البدوي تجد عنده مشروبات ساخنة، شاهي ساخن قهوة ساخنة، لأن المشروبات الساخنة توقف وتقطع الظمأ والعطش. شوف البدوي في الصحراء ما يأكل سمك، لكن عوضه الله بالتمر، يأكل تمر ويأكل من لحم الإبل، وهذه تعوضه عن المواد اللي موجودة في السمك، ما تجده يشتكي من الغدة الدرقية. أنا رحت قبل سنوات لتركيا وكان فيه موسم التذاكر بلاش تقريبا، ونزلت أول يوم بالفندق، ثاني يوم معي لوز وسخونة، قلت خلني أشوف أهل البلد كيف عايشين. فيوم نزلت للشارع في أنقرة العاصمة وجدت الرجال والنساء كبير وصغير كلهم عليهم كوفيات صوف وعليه لفاف شال. فجيت لي أول محل واشتريت كوفية ولفيت حلقي، وقفت السخونة واللوز. يجب أن أول شيء نحترم الناس ولا نحكم عليهم بالشكل والهيئة. فهذا جيم بيير طلع 7 رجال، وفعلا أفضل رجال القوات الخاصة وجيش الكونغو، ورجل خبير في بيئته. نحترم خبرات الناس، نشوف كل شعب كيف يعيش ونعيش معهم بالشيء اللي يحفظ علينا تقاليدنا وعاداتنا الدينية والإسلامية. وتمسون على خير.